يلا صور لنا المطابخ دي دلوقتي. تمام، عشان خاطر ايه، احنا اخرنا شهر رمضان. المتر ب3.5 وبعد كده المتر هيبقى ب3800 جنيه. يعني احنا اخرنا شهر رمضان. بعد الفطار يا مدير ان شاء الله باذن الله، من العين دي قبل العين دي حاضر. بعد الفطار ان شاء الله اصور لك اللي انت عايزه. يا باشا مش هينفع، انا بقول لك مش هينفع، انا عايزك تصور دلوقتي. وايه فيها ايه المانع لما تصور دلوقتي؟ انا بقول لك اخرنا شهر رمضان يا عم الدنيا المتر صيام. ب3.5. ايه يعني الدنيا صيام؟ بعد الفطار يعني ايه الدنيا صيام؟ بعد الفطار. لا معلش، صور لي دلوقتي يابا، بعد اذنك صور لي الشغل ده دلوقتي، ده شغلك، وبعد اذنك صور لي الشغل ده دلوقتي. مصمم يعني؟ مصمم اهو. تمام يلا تمام. لا شاور لي معلش على مطبخ يكون عاجبك قوي بقى. تمام، المطبخ هيكون عاجبني قوي يعني. هم كلهم زي الفل زي ما انت شايف. ماشي، انا بتكلم على انا عايزك تطلع لي اكتر مطبخ صور لي عاجبك. ده يا عم، صور لي ده يابا. صور لك المطبخ ده؟ صور لي ده يابا. صور لي يا باشا المطبخ ده كده. يلا الشغل ده كده. يلا يا ريس. تمام يا باشا. يلا. انت هتعمل ايه يا عم؟ هصور. هتعمل ايه؟ هتصور ايه؟ هصور. طب فين؟ وانت بتصور بدي؟ ما تصورش بقى ليه يا عم؟ دي مشكلتك. طب ماشي وريني، صور. يلا مش كده اهو. تقول له ده مش ده الشغل اللي انا متفق معاك عليه. الازاز ده كده ما تستلموش منه، لان انت مش واخد تراب.